السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي خاص بالمستوى الجذع المشترك العلمي ترونكوماسيونس. بالنسبه لهذا المستوى هذا كنا توقفنا في النهايه ديال الوحده ديال الميكانيك، كنا وقفنا في الدرس ديال العزم. من بعد كنا غندخلوا للدرس ديال التيار الكهربائي المستمر. متفقين؟ هذا الدرس هذا اللي كاينين عناصر منكم اللي بداوه في القسم وتوقفوا في البدايه ديالو، ان شاء الله نحاولوا نطرقوا ليه والمعلومات ديالو كاملين اليوم ان شاء الله، والعلاقات اللي غنخرجوا بهم لو كورون الكتريك اللي هو التيار الكهربائي. بالنسبه لهذا الدرس هذا اول مره شفتوه في الاولى اعدادي اللي هي السابعه، كنتو شفتوا التيار الكهربائي المستمر تعرفتوا عليه. اللي زايد هذا العام هي علاقه وحده، هي العلاقه ديالو بالالكترون، بالانتقال ديال الالكترونات، وهي اللي غنبداو بها الاولى. متفقين؟ هنايا عندنا واحد لو سيركو الكتريك، عندنا واحد الدارة كهربائيه كتكون ليا من مولد جينيراتور، من واحد القاطع تيار لانتيغيبتور، وعندنا واحد المصباح وواحد لا لومب. متفقين؟ شويه ان شاء الله من دابا شويه غندخلوا الجهاز اللي كنحسبوا به التيار الكهربائي المستمر اللي هو الامبيرمتر، اللي هو الامبيرمتر اللي شفتوه في السابعه نفسه، ما كاينش غير. متفقين؟ نبداو ان شاء الله. اول حاجه نبداو بها هي غنعرفوا اشنو علاقه التيار الكهربائي بالتكهرب ولا انتقال الالكترونات. يعني اول حاجه غنبداو بها شنو هي ما يسمى بالتكهرب. متفقين؟ مزيان. التكهرب واللي هي الالكتريزاسيون. متفقين؟ مزيان. ملي كندوي على الالكتريزاسيون اللي هي التكهرب، اشنو غنعرفوا فيها؟ غنعرفوا كيفاش كينتقلوا الالكترونات من واحد الماده لواحد الماده اخرى. كيف كنا كنديروا كاملين في الصغر، كنتي كتشد مثلا الستيلو من هاد البلاصه هادي، وكنتي كتحكو مثلا مع راسك وكتحط واحد الورقه مثلا صغيره، باغ اكزومبل كتحط واحد الورقه قد هادي. متفقين؟ ها هي. مزيان. كنتي كتحط عليها الستيلو وكيتهز مثلا هاد الورقه هادي. متفقين؟ ملي كتحط عليها الستيلو كتهز هاد الورقه. متفقين؟ علاش كان كيوقع هادشي؟ انا دابا غنشرح لكم شنو كيوقع. اول حاجه كنتي كتشد السيلو، متفقين، بحال ما هكا ياك، اللي كيتكون من واحد الماده اللي هي البلاستيك. متفقين؟ ومعاياش كنتي كتحكو مع واحد مثلا واحد الصوف، واحد مع شعرك مثلا هذاك الصوف، غتشدو مثلا غتحكو مع واحد القطعه ديال الصوف. جرب انت غير بالصوف، غتحك هاد السيلو بالصوف مزيان. اشنو كيطرا؟ كاينين واحد لي زيليكترون، واحد الشحن سالبه كينتقلوا من هاد الصوف هذا، كينتقلوا وكيبقاو ليا فين؟ كيبقاو ليا هادو ناقص مثلا نيجاتيف، كيبقاو ليا فين؟ في الستيلو. يعني هاد الستيلو اللي كتكون ماده البلاستيك كيستقبل هاد الشحن السالبه وكيحافظ عليهم، واحد المده صغيره قبل ما يرجع التوازن ديالو. يعني انت الستيلو الا حكيتي مع راسك في البلاصه غيهز لك الورقه، ولكن الا عطلتي واحد شويه حتى غيبرد ما غيهزهاش. يعني كيرجع التوازن ديالو ديال الشحن الموجبه والسالبه اللي فيه. البلاستيك كيحصل على هاد الشحن السالبه. ملي كتحط ليه انت واحد القطعه ديال الورق بحال ما هكا اللي فيها شحن موجبه، كيطرا بيناتهم واحد التجاذب. السالب مع الموجب اشنو كيطرا بيناتهم؟ واحد تجاذب. متفقين؟ وبالتالي ملي كيطرا هاد التجاذب هذا اللي هو بالفرنسيه لاتراكسيون اللي شفتو في التجاذب الكوني، هاد لاتراكسيون ملي كطرا ليا كيتلاقى ليا الناقص مع الزائد وكيتجاذبوا عند بعضياتهم وكتهز ديك الورقه ملي كتقرب ليها الستيلو. الا جربتي هادشي بواحد الطريقه اخرى باش تزيد تاكد بلي كاينين شحن موجبه وشحن سالبه، مثلا غتشد هاد الستيلو هذا اللي كيتكون ليا من البلاستيك نيت، نحط لكم هنا ورق باش ملي تكون كتراجع تعرف شنو هو هذا البلاستيك، وغتحكو مثلا مع داك الصوف غيحصل على شحن سالبه. غتشد ستيلو اخر من نفس الماده، خاص تكون نفس الماده. متفقين؟ بلاستيك غتعاود تحكو حتى هو مع واحد القطعه ديال الصوف يحصل على شحن سالبه. ملي غتقربهم لبعضياتهم شنو كيوقع؟ كيتباعدوا. متفقين ولا لا؟ يعني هنايا كيطرا العكس، كيطرا واحد التنافر. يعني الا كان السالب مع الموجب كيطرا تجاذب، ولا كان السالب مع السالب كيطرا تنافر، ولا كان الموجب مع الموجب كيطرا تنافر. متفقين؟ مزيان. ملي كيطرا عمليه تكهرب، متفقين، ملي كطرا لي هاد العمليه اشنو كيطرا؟ كاينين واحد الالكترونات اللي كينتقلوا ما بين هاد جوج تاع المواد هادو. متفقين؟ هاد الالكترونات ملي كينتقلوا في العكس ديال الالكترونات في المنحى المعاكس كينتقلوا
واحد الشحن كهربائيه اللي سميتهم التيار الكهربائي المستمر. يعني قد ما انتقل ليا لي زيليكترون في واحد المنحى، التيار الكهربائي كينتقل في المنحى المعاكس. متفقين؟ مزيان. علاش؟ حيت التيار الكهربائي المستمر موجب، المنحى الاصطلاحي ديالو لو سونس ديالو كيكون بوزيتيف، كيكون موجب. يعني الا عندك دائره كهربائيه، منين كيخرج ليا التيار الكهربائي كيخرج ليا من القطب الموجب، لو بورن بوزيتيف، غيخرج ليا بحال ما هكا. متفقين؟ غيمشي بحال ما هكا. شكون هو هذا التيار الكهربائي اللي الشده ديالو ولا الرمز ديال الشده ديالو اي. متفقين؟ لانطونسيتي اللي هي اي. متفقين؟ كيمشي ليا بحال ما هكا، كيدوز ليا على قاطع التيار اللي كيتحكم في فتح وغلق الدائره الكهربائيه، كيوصل ليا للمصباح، كيدوز على المصباح وكيمشي كيرجع للنيجاتيف. يعني هاد اي كدور ليا على اشنو؟ على الدائره كامله، وكترجع للنيجاتيف، لو بور نيجاتيف اللي هو القطب السالب. والساد واش اي اللي كتخرج ليا هي اللي كترجع؟ الا خرجت ليا مثلا 6 امبير غتخرج ليا لا ميم فالور اللي هي، وغترجع ليا لا ميم فالور اللي هي 6 امبير. يعني اي اللي هو شده التيار الكهربائي المستمر، هذه الشده واش كتكونسوما؟ لا ما كتكونسوماش. لا فالور اللي كتخرج ليا من لو بون بوزيتيف هي لا ميم فالور اللي كترجع ليا لو بون نيجاتيف. يعني شنو كيطرى ليها؟ ما كتكونسوماش. شكون هو اللي كيتكونسوما؟ هي لا طونسيون اللي هي التوتر الكهربائي اللي غنشوفو في الدرس الجاي. بالنسبه للتيار ما كيتكونسوماش، وكيحافظ على لا فالور ديالو في الدائره كامله. يعني الا جيتي تشوف هنا غتلقاها 6 امبير، جيتي تشوف هنا غتلقاها 6 امبير، غتبقى لا ميم فالور في الدائره كامله. داكشي سميتو المستمر كونتيني. متفقين؟ مزيان. هاد شده التيار الكهربائي كتحافظ على لا فالور ديالها، كتمشي في المنحى الموجب. اشنو كيطرى لي زيليكترون اللي عرفنا دابا كيفاش كينتقلوا من ماده لماده؟ كيمشيو في المنحى السالب. يعني لي زيليكترون غيديروا ليا بحال ما هكا، يديروا ليا المنحى المعاكس. شكون هما هادو؟ لي زيليكترون. متفقين؟ يعني لي زيليكترون الا كانوا، هذا الرمز ديال الالكترون موا الرمز ديال الالكترون، هذا الكترون، واحد العدد ديال الالكترونات كيرجع كيجي ليا من الناقص للزائد. الا كان شده التيار كتمشي من الزائد للناقص، الالكترونات كيمشيو من الناقص للزائد. متفقين؟ واضح. دابا اشنو علاقه هذا الشيء بالتيار الكهربائي المستمر؟ لي زيليكترون عندهم واحد العلاقه اللي كتجمعهم، هي اللي غنبداو بها دابا ان شاء الله. خاصك تعرف ان لي زيليكترون ملي كيبداو ينتقلوا من لو بون نيجاتيف لو بون بوزيتيف كينتقلوا ليا بواحد العدد ان. متفقين؟ واحد العدد ان صغيره. هاد العدد ان كنقدر نحسب به لا كونتيتي دي الكتريك اللي لا كونتيتي الكتريك اللي انتقلت ليا، الكميه الكهربائيه اللي انتقلت ليا. يعني عدد الشحنه الكهربائيه ديال عدد الالكترونات اللي انتقلت، كي اللي قريتوها في الكاتريام اللي عقلتو. متفقين؟ اللي كنا كنديروها زد في غير هذه كنا كنحسبوا الشحنه ديالها ديال النواه ديال الذره والكترونات الذره. دابا غنحسبوا الشحنه ديالها ديال الكهرباء. اشنو كنديروا؟ بلاص ما غنديروا زد اللي كنا كنستعملوها في الشيمي غنديروا ان فوا متفقين؟ مزيان. شنو هي الشحنه الابتدائيه اللي هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. واضح؟ كنحطوا واحد العدد اللي غينتقل ليا. متفقين؟ واحد العدد اللي غينتقل ليا في الشحنه ديال واحد. اشنو هي الشحنه الابتدائيه؟ هي الشحنه ديال الالكترون واحد. متفقين؟ مزيان. باغ اكزومبل غيقول لك انتقلت ليا مليون الكترون من واحد الماده لواحد الماده. ملي كتسمع مليون يعني ان شحال كتساوي؟ كتساوي مليون اللي هي 10 أس 6. بيان سور ما عندهاش وحده حيت عدد الالكترونات اللي انتقلوا ليها شحال؟ مليون. 10 أس 6 راه هي مليون. 6 الاصفار كتبتها انا كتابه علميه. متفقين؟ 10 أس 6. واضح. اشنو غندير باش نحسب كميه الكهرباء اللي انتقلت ليا؟ كميه الكهرباء اللي انتقلت ليا هي ان فوا شحال ان عدد الالكترونات اللي انتقلوا شحال؟ مليون. 10 أس 6 غضربها في 1.6 في 10 أس ناقص 19. متفقين؟ مزيان. غتحسبها أس ناقص 19 غتحسبها غتخرج لك بالكولوم، غتخرج لك واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف. علاش؟ حيت هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف. غتخرج لك بالكولوم. الوحده ديالها شنو هي؟ قلنا هي الكولوم. متفقين؟ بحال ما هكا بالفرنسيه. بيان سور هاد بي كتكون ميات ما كتقراش. مزيان. هاد الكولوم هادي هي الوحده ديال الشحنه الكهربائيه اللي غتنتقل من واحد البلاصه لواحد البلاصه. شنو علاقتها بشده التيار؟ شده التيار اي كتساوي ليا هذا اللي درنا هنايا راه اكزومبل.
متفقين مزيان. شدة التيار اي كتساوي ليا كيو على دلتا تي. اشنا هي كيو اللي يلاه عرفناها دابا اللي كتساوي ليا ان في او اللي هي شحنة الكهرباء اللي غتنتقل ولا كمية الكهرباء اللي غتنتقل كتكون بالكولوم. هذه المدة الزمنية علاش؟ حيت مثلا شحال هادي كنا قرينا باللي السلك الكهربائي اللي عندنا في الدار كينتقل فيه كيمشي فيه شدة التيار كتمشي من البلوس للموان اللي قلت لكم دابا متفقين. ودابا تعرفنا باللي قد ما مشى ليا التيار في واحد المنحى يرجعوا لي زيليكترون في المنحى المعاكس متفقين مزيان. هذا السلك هذا غينتقل فيه الكهرباء واحد المده زمنيه. هذه المده الزمنيه غتكون عندي غتكون عندي بالسكوند، يعني كميه الكهرباء اللي انتقلت تكون بالكولوم والمده الزمنيه غتكون عندي بالسكوند. علاش؟ باش تخرج ليا شده التيار اللي عندي بالامبير. علاش؟ حيت شده التيار الوحده ديالها ولا الرمز ديالها هي اي لانتونسيتي دو كورون. لانتونسيتي هي من هاد لانتونسيتي اي جبنا هاد اي هادي متفقين. الوحده ديالها هي ا اللي كتقرا امبير متفقين. عندها جهاز القياس ديالها اللي غنتعرفوا عليه من بعد اللي هو امبيرمتر متفقين. الامبيرمتر الامبيرمتر اللي هذا هو الرمز ديالو كتكون الوسط وكيكون فيه واحد لو بون بوزيتيف واحد لو بون نيجاتيف، عنده قطب موجب وقطب سالب متفقين مزيان. الوغ هذه خاصها تكون بالكولوم، هذه خاصها تكون بالسكوند باش هذه تخرج ليا بالامبير متفقين. كاين واحد الاستثناء قبل ما نعطيكم مثال غناخذ واحد الاستثناء. كاين بعض المرات هذه كيعطيوها ليا بواحد الوحده اللي جديده علينا اول مره غنعرفوها اللي هي الامبير ساعه متفقين. هذه الا كانت بالامبير ساعه انا قادر انني نحولها للكولوم. علاش؟ حيت كل واحد امبير ساعه كتساوي ليا 3600 كولوم متفقين. الوغ الا بغيت نمشي من الامبير ساعه للكولوم غنضرب في 3600 والا بغيت نرجع غنقسم على 3600 متفقين مزيان. وكل ساعة كتساوي ليا 3600 ثانية. عارفين نتوما هادشي من الساعة الثانية كنضرب 3600 ومن الثانية الساعة كنقسم على 3600. الوغ الا كانت عندي هادي بالامبير ساعة ما يمكنش توافق مع السكوند، هادي خصها تكون بالساعة. يعني ركز معايا مزيان، الا عطاوك هادي بالامبير ساعة الا عطاوها لك ديريكت بلا ما تحسبها انت الشيء اللي حسبتيها انت غتخرج بالكولوم. اما الا عطاوها لك ديريكت بالامبير ساعة حاول تحولها للكولوم. ولكن في حالة ما بغيتيش تحولها للكولوم ممكن تخليها بالامبير ساعة بشرط الزمن عندك المدة الزمنية خاصها تكون بالساعة ما خاصهاش تكون بالسكوند. يعني هادو اللي بالاحمر مع بعضياتهم هادو اللي بالخضر مع بعضياتهم. الا كانت هادي بالكولوم هادي خاصها تكون بالسكوند، الا كانت هادي بالامبير ساعة هادي خاصها تكون بالساعة. هادي ديما غتخرج بالامبير، غير الا كانوا هادو متوافقين مع بعضياتهم ولا هادو متوافقين مع بعضياتهم هادي ديفينيتيفمون راه غتخرج ليا بالامبير متفقين مزيان. ناخذ مثال على هاد العلاقة اللي عندي هنايا. عندنا اي كتساوي كيو ديفيزي باغ دلتا تي اللي نفترض انه قال لي دلتا تي اللي خدم لي هاد مثلا الانتقال ديال الكهرباء من بلاصه لبلاصه المده الزمنيه اللي خدم لي هي مثلا 0.5 ديال الدقائق متفقين مزيان. اوكي ناخذ تاع قبيله ناخذ مثلا كي ناخذ تاع اللي خدمنا بها من دابا شويه. المثال ديالنا عندنا 10 أس 6 نحسبوها 10 أس 6 في 1.6 ب 10 أس ناقص 19. بطبيعة الحال نحافظوا على 1.6 نتوما تقدروا ديروها في كالكول. 10 أس 6 و 10 أس ناقص 19 نحتفظوا بالأساس ونجمعوا الأسين 6 زائد ناقص 19 غتكون هي ناقص 13 متفقين. يعني 1.6 ب 10 أس ناقص 13 ديال الكولوم اللي انتقلت ليا في هاد مثلا واحد سلك كهربائي متفقين. اجو نخدموا بها هي نيت غنحطوها 1.6 في 10 أس ناقص 13 كولوم متفقين مزيان. اشنو غندير؟ كنمشي كنحط العلاقه ديالي اي كتساوي كي على دلتا تي. كنتاكد باللي كي ودلتا تي خص تكون عندهم توافق في الوحدات، يعني كيف قلنا من دابا شويه خصهم يكونوا كولوم سكوند ولا امبير اور اللي هي امبير ساعه ولوغ اللي هي الساعه.
اشنو غندير دابا؟ هادي عندي بالكولوم مزيان، هادي اللي عندي فيها مشكل خصها تحول للسكوند. نوريكم كيفاش كنحول. الا بغيت نحول من الساعه للدقيقه للسكوند، حيت كيكونوا عندكم هاد المشاكل في التحويلات. الا بغيت نحول من هنا لهنا كنضرب في 60، من هنا لهنا كنضرب في 60. الا بغيت نمشي ديريكت من الساعه للسكوند، يلاه قلتها من دابا شويه، غنضربو في 3600. بغيت نرجع كنقسم، متفقين؟ من هنا لهنا كنقسم على 60، هنا لهنا كنقسم على 60. بغيت نرجع ديريكت كنقسم على 3600. الو غادي شنو غندير ليها دابا؟ غنضربها في 60. متفقين؟ 0.5 في 60 غتعطينا 30. 30 سكوند، يعني عندي 30 ثانيه. كنجي كنعوض 1.6 في 10 أس ناقص 19، غنقسمها على 30، غتخرج لي واحد القيمة ديال شدة التيار باش بالأمبير. متفقين؟ القيمة اللي غتخرج لي غنحطها هنايا، غتخرج لي باش بالأمبير. كنتمنى يكون هادشي لحد الآن واضح. هذه هي الفقرة الأولى في الدرس ديال شدة التيار الكهربائي. غنخلي لكم مثال غتخدموه ولا تطبيق غتخدموه ان شاء الله في القريب العاجل. غنكمل معكم العلاقه الثانيه اللي عندها علاقه بالامبيرمتر. متفقين؟ كيفاش غنحسب التيار الكهربائي انطلاقا من الوحدات اللي كيعطوني في الامبيرمتر ان شاء الله في الفيديو الجاي، وغنشوفوها معكم. نخلي لكم دابا التمرين ان شاء الله باش تاخذوا.